السلام عليكم ومرحبا بكم البنات في هذا الفيديو هذا. نتمنى ان شاء الله ينال اعجابكم ونبداو بصلاتنا على الحبيب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. مرحبا بكم البنات مره اخرى. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال اعجابكم. اليوم كيف ما شفتوا داك النهار حطيت معكم الطريقه ديال الجريه اللي نعتاتها للاخت خديجه وعجبات البنات. اليوم ان شاء الله مازال معكم غتكون ان شاء الله سلسله. اليوم ان شاء الله غادي ندير لكم الوصفه على حساب عقندي الناس اللي مقندين، وهي غدا ان شاء الله تشرح لكم. مرحبا بك اختي خديجه والدار دارك ان شاء الله. بيك واهلا انتي. انا جات بسم الله فنتوكل على الله. طافلات غنقول لكم هاد السلسله ديال هذه السلسله ديال عقندي. يمكن جات تفهمكم عقندي شنو هو. غير قولي عقندي راه شرح سبق لي البنات وشرحت لي. المهم البنات بغيت نشرح لكم شنو هو عقندي. هو ملي تنشمو هكا شي ريحه خايبه بحال مثلا جافي، هاد البرودويات هادو هما اللي كيقنديو وتيخليو البشره ما كتنفع فيها حتى شي حاجه. والمهم هي غادا تزيد تشرح لكم اكثر مني تبارك الله. قولي ليهم. هو عقندي انا جات ما معناه. معناه هو الانسان ملي كيشم جبيل كتشد واحد الدوخه في راسو كيكون من عقندي عند جهه رقبته. حنا كنقولوا الرقبه، نتوما كتقولوا حنا كنقولوا هكا الرقبه ولا العقل فوق الرقبه عند الغضاب. حنا كنقولوا كتنتشط عليه، ما تلاش كيقد يحرك رقبته راسو بحال هكا ولا هكا، عظامو كيكونوا فاشلين. هذاك هو حنا كنقولوا ليه عقندي. ولكن حتى كيطلع حتى على الوجه واخا نديروا الوصفات ما كيبانش، كيكون مولاه ديما طالع عليه دخونيه. ومناش كتكون من هذاك عقندي. الدخونيه البنات هي الصدوه، ديك الصدوه اللي كتكون طالعه على الوجه واخا كتكون البشره بيضاء كتكون هذيك الصدوه طالعه على البشره. دابا البنات غادي نعاد لكم وصفه ديال عقندي، ولكن خاصكم تطبقوا هذا الشيء باش تعرفوا بحالاش ديروا لها. دابا بسم الله فنتوكل على الله. غتشدوا النعناع، غادي تجيبي النعناع، ورقه ديال النعناع غادي تكون مغسوله وغادي ديريها، وغادي تشدوا تيدكت. حنا اش كتقولوا المسكه الحره تيدكت. غتهزوا 4 الحبات ديال تيدكت الى 5، غتلوحوهم في هذيك الكاسرونه، وغتشدوا شويه من العلك قد هاك ديال العلك. اش كتقولوا ليه نتوما نجاة؟ حنا تنقولوا ليه العلك. وبالنسبه للبنات اللي في دول اخرى راه بحال الجزائر وداك الشيء راه سميتو الصمغ العربي. هو العلك. والمخ ديال السكر اش كتقولوا ليه؟ حنا تنقولوا ليه دقه السكر. هذا كديروا كان هاد العناصر في كاسرونه. كتشدي كاس ديال الماء يكون طايب، الملح لو طايب، ما سيدي حراز ولا الماء ديال الغدير. حنا كنقولوا الماء الشتا. الماء الغدير هو البنات الماء الشتا. كتكبيهم على هاد العناصر كامل بحال هكا، كتكبيهم حتى كيذوب هاد الشيء. غتغطيه. منين غادي تغطيه غتخليه حتى تنوضي تصلي صلاه الفجر ان شاء الله. وغادي تشدي هاد السران وغادي تعمريه من هاد المسيل. غيكون هذيك الساعه ملي كبيتي على هاد الشيء كلشي غادي تغطيه وتخليه حتى للصباح. تشديه ديريه في هاد القرعه بحال هاد القرعه وتسدي عليه حتى للصباح. منين تفيقي تصلي كتهزي السران، كتبقاي تهزي تعمري السران به بحال هكا. كتجبدي السران وكتعمريه حتى كيعمر السران وكتكي. منين كتكي كتنخريه. اش كتقولوا نتوما من الاخرى النجاة؟ حنا تنقولوا هكا. كتنخري من المناخرك بجوج. هاد الكميه راه غتدي لك الى 4 ايام الى 3 ايام كاع الا كثرتي من الفجر. ومنين كتنعسي العشيه القيلوله في العشيه ملي كتغدي تبغي تنعسي نفس الطريقه وكتكي وكتحسي بهذا الشيء كيمشي مع العروق ديال الراس ديالك بانه كيداوي من عقندي وما كيخليش اختي عقندي. وهذه الطريقه اختي نجاة. سمعتي هادشي؟ اييه. ولكن بالنسبه للناس الجنوب قلتي لي كاين واحد البراد. قولي لي نسميه. بالنسبه هادشي اللي ما عنده هذا، بالنسبه درناه للطافلات اللي ما عندهم براد. اما الطافلات الثانيات عندهم براد ديال تسميمت كيديروا فيه هادشي. هو البراد ديال اللدون. كيسدوا عليه حتى الصباح. منين ينوضوا يصلوا الفجر يتنخروا. قلت 3 ايام ولا 4 ايام كيتابعوا. بغات تعاود عاوتاني مره اخرى شافت راسها الفعال تعاود ماشي مشكله. قلت لي درتي منه ماشي مشكله، راه ما يخسر عليك الا ما نفع. انا مجربه هاد الوصفه. الا ما نفعهم ما يضرهم. تبارك الله دايره وصفه زينه ما شاء الله. نتمنى اختي تنال اعجابهم نتمنى البنات يعجبكم هاد لا فيديو هذا ويلقاكم في احسن الاحوال. وحتى الفيديو اخر ان شاء الله ونتلاقى معكم.